الضيوف، يا مرحبا والله الوف، ترحيبتن يشوفها اللي ما يشوف ويسمع بها سلمان وخلايف وخلف. حياكم الله. يلا حيهم، يلا حيهم، سلموا من اليمين، سلموا من اليمين. ما شاء الله، سلموا، خلوكم واقفين اخويا، خلوهم يسلموا. يا ارحبوا يا الغالين، ارحبوا والله. اطرح عنك، حطوا حطوا حطوا. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله. استانسنا بشوفكم. صلوا على النبي الرسول. الله يحييكم تراحيب المطر. حقيقة ابو فزاع الله يسعده، دائما يسعدنا طال عمرك بالمفاجآت الساره، والحقيقة أننا نتشرف، وإحنا ما إحنا في هالمجلس إلا خدام لكم أنتم واللي يشاهدون. الله لا يهينكم ويحييكم، وشكرا لكم على جيتكم. ولو ما جاء من عندكم أهل حايل يعني لا مؤاخذة، لا هذا الشايب طال عمرك والله انه الله يبيض وجهه ويحفظكم جميعا. هذا ابونا، هذا يمثلنا. يا جعلكم تسلمون. وحنا جينا يوم قال لنا جينا بانفسنا. ما شاء الله، الله يعظمكم. طال عمركم متربين على يديهم. يا مرحبا مليون ولا ميات، يا ليلى فونا من ديار الفيات، مجلس الحكمة وزد في رصيد، إن الشرف بوجودكم بيننا، الشرف بوجودكم بيننا. يا مرحبا مليون ومعاميات، يا ليلى فونا من ديار الفيات، مجلس الحكمة وزد في رصيد، إن الشرف بوجودكم بيننا، إن الشرف بوجودكم بيننا. سلامتكم. يا مرحبا، يا مرحبا، ترحب الله، مرحبكم. الله يحييك في هذا المجلس الطيب اللي الحقيقة قدمه أخونا الغالي فواز الحارثي. هذا الرجل دائما مجلسكم، بالعكس هذا دائما يفاجئنا مثل ما قال ابو سليمان بالاشياء الجميلة، والرجال طيبين مثل شراكم، وانتم اهل الحايل يعني عن التعريف، انتم فيكم مراجل والكرم والشعر والادب والثقافة، وتعلمنا الكثير من اهل الشمال وخاصة حايل. عندكم اجه وسلمى، عندكم الشعراء والمثقفين، عندكم الادباء ما شاء الله صلى على النبي، والنماذج اللي احنا استمتعنا فيها، والجمهور في البرنامج استمتعوا فيها. الرجل اللي ما قصر ابو رشيد اللي يعتبر نموذج منكم الطيب من الطيبين، والله بيض وجهه، ومرحبا ومسهلا فيكم. حياكم الله من يوم مشيت ولا جيتوا، خلاص احنا والله مسرورين بهذا الوجود. هذا ابو سيف ترى هذا البدر والمضير اللي تشاكلنا قبل شوي نقول مسمياته كثيرة. هذا اي نعم، هذا البقل وهذا القط وهذا المضير، هذه مسميات. نعم كلها. سعد الفرج ابو سيف المشهور القائد الكشفي، نعم يرحب فيكم بعد. يا مرحبا بالجميع، يا مرحبا بالجميع، ويا مرحبا بالجميع، يا مرحبا بالجميع، شيبان وشبان والولد، شيبان وشبان والولد، وشيبان وشبان والولد، شيبان وشبان والولد. اهلا وسهلا بكم اهل حايل، اهلا بعروس الشمال، اهلا بالشيبان، اهلا بالشباب، حياكم الله وابقاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم ومثوى المشاهدين. يا هلا والله ومرحبا. كلنا شباب وراس اكيد قبل الشباب. ابو رشيد انا لا جبت شيبان انا اشتري الله اجركم. احنا عاد لو بنا شاعر كان من الحين يا الليل وحنا نقصد. يا سلام ما فينا، لكن شوفتكم هي المكسب. يا جعلكم تعافون، علومكم طيبة والحمد لله. مرحبا واهلين يا عز الاحباب، اللي غيابه يشغل البال لا غاب. الله الله، واللي حضر نفتح له القلب والباب. الله الله، ونشتاق لشوق الغريب البلاد. الله الله، ويا مرحبا. الله يحييكم الف. الله يحييك. ايش حالكم يا الربع؟ عساكم طيبين. الحمد لله بخير. الله ربعكم واللي وراكم كلهم الحمد لله.